Coucou les filles, j'espère que vous allez bien ou مرحبا بكم عندي في انستغرام ومرحبا بكم في la première vidéo اللي غادي نهضر فيها. Donc j'espère que vous allez bien وك غادي مزيان مع le confinement. بزاف منكم طلبوني باش ندير فيديو على mon expérience avec l'accouchement césarienne. Donc j'ai décidé باش ندير une vidéo على l'expérience ديال l'accouchement césarienne ou l'expérience avec ma première grossesse. Donc bien sûr on va commencer par la grossesse. وهانتوما معايا les filles, je disais غنبداو الحماله ديالي c'était vraiment très délicate. J'ai passé une grossesse très délicate parce que voilà هزيت بنتي bas, elle était bas placée كانت هزيتها هابطه بزاف و parce que في الاول je savais pas que j'étais enceinte. ما كنتش عارفه راسي j'étais enceinte وكنت كنهز ثقيل. je faisais des efforts, je كنت كنسافر بزاف et tout. ما كنتش عارفه راسي enceinte ومنين عرفت راسي enceinte ومشيت للطبيبه. دونك فوالا دو ان والده ديالي كانت محلوله وقالت لي فريمون il te faut واحد 3 mois ديال لو repos et tu dois rester alitée et tout parce que le bébé à chaque moment يقدر يطيح. de deux j'avais le placenta bas placé, كان عندي le placenta هابط وكان كيشكل خطوره بزاف على انني في اي لحظه نقدر ندير اون فوس كوش. وانا ما كنتش كنسمع بيان سور وكنت من هنا لا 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 باسكو ديجا جاني لوحم شويه صعيب. دونك فوالا ما كنتش نهائيا كنجلس ولا كنتبت نافيان دو تو. وكان جاتني الحماله ديالي بالوجع ديما جافي مال اي تو. دونك مي الحمد لله دازت مزيان. ف الكونساي اللي غنعطي لي في ولا لي فام les femmes اللي غادي يحملوا ولا اللي elles sont enceintes وراهم في لو ديبي. دونك عندكم لي 3 premiers mois restez chez vous, restez allongés alités شحال ما قديتوا وسورتو هزوا رجليكم شويه. ديروا مخايد تحت لي مولي ديالكم وهزوا ان بو لي بيي ديالكم باسكو سا ايد يطلع البيبي شويه. في non 28 semaines d'aménorrhée وقعت لي اون menace d'accouchement prématuré. دونك جاني الوجع بدا كيجيني الوجع اي تو. وكنت في اسفي، كنت عند مي بو بارون في اسفي و سيتي ان سامدي ولا ان ديمانش ولا ما بقيتش عاقله بزاف وهبط مني الدم. فوالا عيطت للطبيبه ديالي قالت لي il faut absolument aller voir un gynéco maintenant. مشيت ان جينيكو قال لي امتى بداك هذا الوجع اي تو. قلت لي راه بداني البارح. قال لي كان عليك تجي البارح. il m'a laissé comme ça en plan, il m'a rien dit, il m'a rien donné. صافي عيطت للطبيبه ديالي قلت لها فوالا شنو وقع. قالت لي بون غادي تاخدي واحد الدواء سيتي ان لوكسين. الدواء داك الدواء كيحبس لي الكونتراكسيون كيحبس الوجع. effectivement خديته ولا غد لي قالت لي لو لوندومان تو فيان سور كازا ديريكتومون. صافي خديت داك الدواء داك الليله وصافا الحمد لله كيمشي ليا الوجع كيعاود يرجع. دونك فريمون سيتي وجع ديال الولاده. صافي ابري لو لوندومان مشيت رجعت لكازا شفت الطبيبه ديالي فوالا قالت لي تو فا تيرميني لو لوكسين غترمينيه بوندون اون سيمين وغتحبسيه. صافي داكشي اللي وقع. كملت لوكسين بوندون اون سيمين وحبستو. ابري 34 non 32 semaines. في 32 semaines جاني عاوتاني الوجع و سيتي فريمون وجع قاصح و جيتي هوسبيتاليزي في لا كلينيك pendant 3 jours où j'étais sous l'oxène infusion زعما genre sérum ديال لوكسين كان كيدوز ليا لو سيروم. ورجعت للدار وقالت لي الطبيبه قالت لي تو ريست اليتي. ما كنتش كنوض sauf pour aller aux toilettes. j'étais alitée avec l'oxène pendant 15 jours. Donc après 15 jours voilà حبست لوكسين. كان كيجيني وجهي خفيف بحال هكايا. صافي عيطت للطبيبه ديالي وقالت لي دونك فوالا on va programmer une césarienne à 37 semaines. 37 semaines j'ai accouché à 37 semaines. C'est triste parce que فهمتي جونغ بنتي كانت مازال باغا تبقى لداخل و 37 semaines يلاه كتدخلي لشهرك التاسع. جونغ سي ديفيسيل ان بو باسكو لو تيرم كيبدا حتى 40 semaines. دونك فوالا مشيت باش نولد. Donc pour la césarienne, pourquoi la césarienne? Parce que j'ai fait la radio ديال الحكاك وكانوا عندي الحكاك. donc c'était impossible باش انني نولد accouchement voix basse. donc c'est bon مشيت باش ندير la césarienne. الطبيبه ديالي c'était un ange sur terre. donc ان شاء الله pour ma deuxième grossesse ان شاء الله الا كتب الا بغى الله غادي نعاود نرجع نتبع عندها باسكو فريمون جو لو redis c'est un ange en terre.
سي بون درت معايا سيتي ان لاندي. فوالا قالت لي اسيري تسعود نلقاك في لا كلينيك مشيت تسعود افكتيفمون جيت على كلينيك مشاو دخلوني فوالا ils m'ont préparé حيدوا لي حوايجي لبسوا لي داكشي اللي غنلبس زعما داروا لي لو سيرام سي بون وهبطوني لو بلوك ديريكتومون. دونك جافي فريمون بور سورتو كتكوني ناعسه بحال هكا كتشوفي غير الناس غاديين جايين فوالا واحد لو موند فريمون خايفه وما خلاوش راجلي يهبط معايا. دونك جيتي توت سال وكنت كندعي الله وكنت خايفه بزاف من داك الابره ديال الظهر. فوالا دونك البنات اللي elles vont accoucher césarienne je vous dis ما تخافوش منها c'est rien du tout c'est vraiment rien du tout. دونك مشيت هبطت لو بلوك دخلوني فيت في داروا لي البره ديال الظهر ما حسيتش بها. le ce que tu dois faire c'est que tu prends نفس عميق ولا tu aspires comme ça وما تفكرش بلي ça va te faire mal du tout mais tu dois pas bouger ما خصكيش تحركي نهائيا tu dois rester stable. فوالا دونك دارت لي داك البرا ما حسيتش بها الحمد لله صافي. ابري بديت كنحس برجلي بداو كيتنملوا فوالا سي بون ils m'ont allongé داروا لي داك لو تروك كوم حبسوا لي يدي بحال هكذايا وبداو دونك قلت للطبيبه قلت لها فوالا راني كنحس. قالت لي وي جو سي سي با غراف دونك فوالا كتحسوا بكلشي مي فو نافي با مال كتحسوا فوالا ملي كيوريكوا لكم على كرشكم باش يخرجوا لو بيبي فريمون كتحسوا بالتموجات في كرشكم بحال هكذايا. انا ابري اون فوا خرجت بنتي شفتها سي بون باسكو كي شفت فيا البنج دونك سي بون غيبت مشيت جو مشي اندورمي ديريكتومون حتى بداو كيفيقوا فيا كيقولوا لي فازي ريفيتوا راه حنا سالينا. صافي مشيت لا سال دو ريفاي. نقول لكم 6 ديال لي فام اللي ولدوا معايا لا سيزاريان و جيتي لا دوزيام. ايماجيني كو كاع لي فام كاملين اللي ولدوا معايا سيزاريان و ابري موا طلعوا لوغ شامبر سوف موا فريمون باش تعرفوا بلي فريمون شفت فيها البنج بزاف. جيتي لا ديرنيير انني نطلع لا شامبر ديالي كنت اخر وحده غنطلع. صافي فوالا هبطت ماما هبطت لي حويجاتي كنقول لها كي دايره بنتي فين هي بنتي اي فوالا. ابري انا اخر وحده طلعوني لا شومبر قالوا لي سربي خصكي زعما اسي باش تحركي رجليك وتحركي لو باسان ديالك باش نطلعوك تشوفي بنتك. دونك افيكتيفمون صافي بديت كندير لو كوراج في راسي وهذا وطلعت لا شومبر حطوني في لو لي ديالي. فوالا لو بروميير جور كتبقاي بلات ما الا طلعتي كطلعي غير واحد شويه فريمون ما كطلعيش بزاف وصافا الحمد لله. شفت بنتي رضعتها دونك داروا لي لو كوراكور. كنصح بزاف انكم ترضعوا لو بيبي ديالكم داك الحليب الاولاني باسكو هذاك سي الي بلان دانتيكور في بزاف ديال الانتيكور اللي يقدر 3 سيمين يخدم عليهم عام والله. دونك فوالا ضروري ترضعوا وليداتكم داك الحليب الاولاني. واخا يقولوا لكم زعما نتوما كانوا كيقولوا لي جون غير جلسي حنا غنقابلوها الفوق نعطيوها الحليب كنت كنقول لهم نو غيعطيوها لي نرضعها الحليب ديالي باسكو داك الحليب الاول الي بلان دانتيكور. دونك جا لو دوزيام جور ديال لو بروميي لوفي عاوتاني كنت كنسمع عليه لا سيتي ديفيسيل مي صافا الحمد لله داز مزيان. دونك جاو عندي لي انفيرميير عاونوني باش نط قالوا لي ما تشوفيش لتحت نط بحال هكا. وجات عندي الطبيبه ديالي قالت لي شوف غتبقاي تحسي بحال غتقطع لك شي حاجه مي سي نورمال ما غيتقطع لك والو راه كلشي مزيان ما تخافيش غير تمشي تو دوا مارشي اي نو مارشي با كوربي كوم سا اوكي مارشي كوم سا حاولوا توقفوا ظهركم عاد تمشاو اي صافي الحمد لله تمشيت مزيان فريمون. كتبقاو تمشاو كتمشاو في رجليكم وكتحسوا الوجع عندكم في الكرش في العينين بارتو مي فوالا خاصو يدار. دونك فوالا دازو لي 3 جور ديال لا كلينيك رجعت في حالي. قلت للطبيبه على الصمته. دونك البنات كنصحكم ملي غتولد سيزاريان ولا اللي غتولد فوا باس لا سانتور ما ديروهاش ابري 6 موا. انا ما درتش لا سانتور ما نكذبش عليكم ما درتش لا سانتور بقات لي الكرش شويه مي دابا جو فو ساسور كو غادا وكتمشي سان ريان دو تو
ما كندير لا سمطه لا والو باسكو ملي كديروا السمطه vous allez retarder les muscles انهم يرجعوا لبلاصتهم. الا درتو السمطه كتفورسيو لي مسكل انهم يرجعوا بلاصتهم كتعطل لا غريزون ديالكم. دونك ليسي تو او ناتوريل. دونك فوالا الحريق صافا كيبقى واحد اون سيمين. كتاخذوا دوليبران. لا دوش خديتها لو 3 جور. اون فوا دخلت لداري خديت لا دوش ديالي. بوغ الفتحه اقسم بالله العلي العظيم كو جو لا فوا با. الفتحه elle était très bien faite و vraiment داكشي غزال. je vous ai dit que طبيبه c'était un ange sur terre. دونك البنات اللي حامله و elle veut un suivi مع شي طبيبه اللي honnête و joignable sur téléphone et tout سولوني sur Instagram وانا je vais vous dire السميه ديالها. و الا عندكم d'autres questions donc posez-moi des questions وغنجاوبكم. و dites-moi quel genre de vidéo تبغيو ندير لكم après. donc j'espère نكون جاوبتكم على كاع لي كيسيون ديالكم اللي كيدوروا لكم في راسكم. et voilà c'était mon expérience avec la césarienne. الحمد لله دازت مزيان كنحمد الله وكنشكرو. ربي كيعاون ربي كيحفظ. donc الحمد لله. allez je vous fais de gros bisous. à la prochaine inchallah. bisous bye bye.